أنا دايما في الفترة الأخيرة دلوقتي بقيت أطلع أتكلم على بعض المعاني الاقتصادية، لأن الاقتصاد ما يبعدش تماما على كشغلك كفريلانسر هنا على الإنترنت. لذلك هو أحد المواضيع المهمة اللي تهم أي حد بيشتغل على الإنترنت أو حد عادي شغال عادي، لأنه كده كده بيأثر عليه قدام. اللي أنا هتكلم عليه النهاردة هو يعني إيه تضخم، ويعني إيه قيمة فلوسك تقل. التضخم معناها حاجة كبرت، معناها بقيت محتاج حاجة أكبر عشان تعوض قيمة معينة. هنحسب مثلا معاك 1000 جنيه السنة اللي فاتت كانت بتجيب لك ونقول سلع معينة. السنة دي نفس ال1000 جنيه دي مش هتقدر تجيب لك نفس السلعة دي. ليه؟ لأنه حصل تضخم، بقيت محتاج مبلغ أكبر عشان تشتري الحاجة دي. وده بيحصل نتيجة عدة عوامل، وأهمها في الفترة الحالية إن الدولار الأمريكي عالي. ليه الدولار الأمريكي عالي؟ عشان البنك الفيدرالي الأمريكي رفع الفايدة، وبالتالي المستثمرين أو الناس اللي هم شغالين في الأعمال والتجارة وكده بقوا يحطوا فلوسهم في البنوك الأمريكية عشان هتجيب لهم فوائد أعلى. لذلك بعض الدول زي مصر بتضطر إن هي تعلي الفايدة عشان ترجع تجذب المستثمرين، وبالتالي ده بيعمل ضغط على الخزانة بتاعة الدولة والكلام ده كله، وبالتالي بتضطر تقلل قيمة العملة عشان تجذب الناس دي أكتر، والدولار يفضل في مصر. لذلك انت كفريلانسر ازاي بقى تحاول تواجه التضخم ده؟ لذلك بقى ان الدول بتعمل ايه؟ بتروح معليه الفوائد بحيث ايه ان تواجه التضخم شويه. طبعا انت لو مثلا جيت حسبت الفايده هتلاقيها مثلا ما بتجيبلكش قيمه الفلوس اللي انت بتخسرها نتيجه التضخم او نتيجه تقليل سعر الصرف. لذلك انت كفريلانسر لو شغال بالدولار ما تحاولش تحوله، انت اشتغل عادي وافتح حساب دولاري هنا وحوله عليه. منه انت دخلت الدولار، ومنه انت ما خسرتش قيمة فلوسك، لان كده الدولار محافظ على قيمته نتيجة قوة الاقتصاد الامريكي. ومنه برضه هتبقى دخلت دولار وتبقى كله استفاد. ودي نصيحتي ليكوا عشان نواجه الازمة الفترة الجاية، ومنه تساعد الاقتصاد، ومنه برضه ما تضرش نفسك. لو في اي حد عنده اي سؤال في اي شيء يتفضل يكتبه في الكومنتات. حبيت اقول لكم معلومة سريعة، ما حبيتش ادخل في تفاصيل كتير. المعلومة اللي فاتكم من الكلام. شكرا جدا يا جماعة على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.